السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفه جديده من وصفات شيف ماما حنان. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم كنقترح لكم بسكوي غولي اللي غادي نديرو بالكريمه ديال الحامض. فعلا كيجي لذيذ بزاف، وبالنسبه لي هذا البسكوي كنعتبره لاخر لحظه ممكن تحضروه. مقادير بسيطه وطريقه التحضير ديالو فعلا سهله. بهذه المناسبه كنقول لكم سنه سعيده، كنتمنى لجميع المتتبعات ديال شيف ماما حنان سنه سعيده مليئه بالافراح والمسرات ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنشكركم كلكم على التعليقات ديالكم، كنشكركم على اللايكات ديالكم، كنشكركم على كل حاجه كتشجعوني بها باش نزيد نعطي القناه ديال شيف ماما. كنتمنى فعلا انكم تجربوا الوصفات ديالي، ونتمنى فعلا انكم مره اخرى انكم تصدق لكم هاد الوصفات. كنشكر جميع الاخوات اللي كيبعثوا لي بالتطبيقات ديالهم للجروب، وتبارك الله عليكم كاملين، تطبيقات فعلا ناجحه. ودابا ما بقى لي الا نقول لكم مره اخرى سنه سعيده 2018 ان شاء الله الرحمن الرحيم تدخل علينا بصحيحه بالهنا بكل المتمنيات الجميله يا رب العالمين. اذا غادي نخليكم مع المقادير ومع طريقه التحضير، كنتمنى لكم فرجه ممتعه ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبه للمقادير ديال الجينواز غادي نحتاجوا ليها 90 غرام ديال السكر سنيده، غادي نحتاجوا 3 ديال الحبات ديال البيض اللي مازال غادي نفرق البيض على الصفر، وغادي نحتاج القشره ديال الحامض هي اللي غادي نسم بها هذا الجينواز ديالي. غادي نحتاج 100 غرام ديال الدقيق الابيض اللي سبق لي مغربلت من قبل، وقبصه ملح. قسمت انا البيض على الصفر، وكيف كتشوفوا حكيت القشره ديال الحامض. غادي نطلق شويه هذا البيض، ومن بعد غادي نضيف ليه السكر سنيده ونضربو مزيان حتى كيولي على شكل كريمه. من بعد ما كنطرب الاصفر مع السكر سنيده غادي نغربل للمره الثانيه، غادي نغربل الدقيق وغادي نخلطو بلا سباتول. كيف كتشوفوا واخا راني غربلته من قبل كيبقاو دوك الحبيبات فيه، وغادي نخلط بلا سباتول من التحت للفوق. غادي نحسوا على واحد الخليط اللي هو ثقيل، ولكن ما كاين حتى مشكل. هذا الخليط مازال غادي نطلقوه بالبيض ديال البيض اللي غادي نطلعوه. غادي ناخذ الاناء ديال بيض البيض، غير هي ملي كنكونوا كنستعملوا البيض بحال هكا الحلويات، من الاحسن كنجبدوه وكنخليوه بحراره المطبخ، ماشي كنجبدوه مباشره من الثلاجه. انا درت واحد القبصه ملح، وغادي نطلع البيض ديالي حتى كيولي على شكل ثلج. كنضربوا البيض البيض ديالنا حتى كيولي على هذا الشكل، ومن بعد غادي نضيفوا بشويه بشويه لهذا الخليط الاول اللي درناه ديال الدقيق ديال الدقيق وديال الاصفر البيض والسكر. هذا البيض هو اللي غادي يخفف لينا لاجينواز ويعطينا واحد النتيجه زوينه. ما كنحتاجوش اننا نديروا الخميره في لاجينواز، مادام هذا البيض هو اللي كيخليها لنا كتطلع. انا خديت اللاطه ديال الفرن، كندير شويه ديال العجين هكا في الجنيبات، ما كندهنوش اللاطه بالزيت اولا بالزبده، غير هذا العجين هو اللي غيخلي لنا هذا الورق كيتلصق. ومن بعد كنصب هذا العجين ديالي هنايا في هذه اللاطه وكنحاول نفرقها. بالنسبه للقطر ديال هذه اللاطه عندي في الطول ديالها 38 على 35، بمعنى ممكن تستعملوا غير اللاطه ديالكم ديال الفرن، ما كاين حتى شي مشكل. كنصبوا الخليط في الوسط وكنبقاو كنجبدوا الجنيبات الوالا. نحاولوا نقسموا هذا العجين باش كيجينا كله متساوي. بالنسبه للجينواز ديالي غادي ندخلها للفرن مسخن على 190 درجه بين 10 حتى ل 12 دقيقه. انا غادي نستعمل المروحه. غادي نحط اللاطه في الوسط ديال الفرن، اما الا كان عندكم الفرن ديال الغاز راه كتستعملوه بحال اللي كطيبوا الكيك ديالكم، غير هو ما خصهاش تعطل في الفران بزاف. كندير واحد الحراره اللي شويه مرتفعه 190 درجه حتى ل 200 درجه على حسب النوعيه ديال الفرن ديالكم كطيبوها. الجينواز راه كطيب في الفران. انا غادي ندوز باش نحضر واحد لو سيرو. غادي ندير 60 غرام ديال السكر سنيده مع 100 مليلتر ديال الماء. ممكن تنسمو حتى بالعصير ديال الحامض مادام الجينواز درنا فيها القشره ديال الحامض وحنا غادي نستعملوا كريمه ديال الحامض، ممكن تنسموه اولا تخليوه بحال غادي ندير انا، غير السكر والماء غادي نديرو فوق البوطه. غير كتبدا كطلع ديك الغليه كنحسبوا 5 دقائق كنزولو ونخليوه حتى كتوجد لينا الجينواز باش نسقيوه بها. بعد ما كيوجد لينا لو بسكويت ديالنا كنهزو وكنحطو من فوق واحد ورق ديال الطهي على هذا الشكل، وكنحاول نزول هاد الورقه غير بسهوله وبشويه، راه كتزال ليا في الساعه. بعد ما كنزولو كنقادو انا بالسكين، زولت كاع دوك الجنيبات اللي كيكونوا شويه دايزين في الثياب، وكنرشو بالسيرو، ولكن كنرشو بواحد الكميه اللي مزيانه
لان هاد السيرو هو اللي كيخلي لينا هاد لو بسكوي يجينا رطب وهشيش. ومن بعد كنجمع هاد لو بسكوي هكا على هاد الشكل، غادي نلفو بالورق وغادي نخليه حتى كيبرد تماما. بالنسبه للمقادير ديال الكريمه ديال الحامض غادي نحتاجو فيها 125 غرام ديال السكر سنيده اولا السكر الخشن، 125 مليلتر ديال العصير ديال الحامض، 25 غرام ديال الدقيق ديال دقيق النشا اولا المايزينا، 50 غرام ديال الزبده اللي قطعتها هكا مربعات خصها تكون لينه بحراره المطبخ، وجوج حبات ديال البيض. فواحد الاناء غادي ندير العصير ديال الحامض مع نصف الكميه ديال السكر سنيده، وغادي نديرهم فوق البوطه عافيه متوسطه. في اناء اخر غادي ندير السكر المايزينا، وغادي ندير جوج حبات ديال البيض، وغادي نخلط هادشي مزيان، نخلطو بسرعه باش ما كتكور ليناش ديك المايزينا. بعد ما كطلع ديك الغليه غادي نضيف شويه من العصير ديال الحامض على الخليط ديال البيض. غادي نجي وغادي نضيف شويه وانا كنحرك غير شويه الاول، غير شويه نحرك مزيان، عاد غادي نضيف غادي نضيف هاد الخليط ديال البيض والعصير ديال الحامض نضيفو في الكاسرونه. ودابا غادي نديرها فوق البوطه، نردها فوق البوطه مره اخرى. ودابا انا رديتها فوق البوطه. دائما وحنا كنحركوا ما نحبسوش من التحراك، وكنحركوا هكا الجوانب والوسط مزيان باش ما كتلصق ليناش ديك الكريمه في القاع ديال الكاسرونه. بعد ما كتعقد لينا ديك الكريمه وحنا كنحركوا هكا نقص البوطه وكنخلي هاد الكريمه ديالي على عافيه متوسطه، ودائما مع التحراك تقريبا بين دقيقه. بعد كنخوي هاد الكريمه ديالي فواحد الاناء. كيف كتشوفوا انا ما لصقتش عندي لان ضروري من التحراك، ضروري من التحراك. وحنايا ملي نديروا داك العصير ديال الحامض مع الخليط ديال البيض ويدينا ما نزولوهاش من فوق البوطه وما نزولوهاش من فوق الكاسرونه، ما نزولوهاش من التحراك. غادي نخليه تقريبا واحد 5 ديال الدقائق حتى 7 دقائق. عاد من بعد غادي نضيف الزبده، ما غاديش نضيفها مباشره لان الخليط عندي سخون. الا ضفت الزبده غادي تذوب ليا، حنا بغينا ديك الزبده تبقى لينا على شكل كريمي. تقريبا كدوز 5 دقائق على هاد الكريمه ديالنا كتدفى شويه، ومن بعد غادي نبقى نضيف ليها الزبده شويه بشويه وانا كنخلط حتى كتكمل لي هاد الكميه كلها ديال الزبده. كنخلطها مزيان حتى كتخلط ليا ديك ما كتبرد لينا ديك الكريمه ديال الحامض. غادي نزولها على جنب. عندي انا هنايا الكريمه ديال الخفق، هذا هو النوع اللي كنستعمل. خديته من كارفور 1 لتر، كناخذو يمكن بشي 3.95 €. بمعنى كنفضل انا ناخذ 1 لتر لان كيكون الثمن ديالو اقتصادي، وحتى في الاستعمال ديالو عندنا كيف كتشوفوا 40% ديال الماده الدهنيه كيكون حسن. ومني كنخفقوه كتعطينا واحد الكريم فريش اللي هي شاده راسها. الوغ هذه بالنسبه للسيدات اللي كيسكنوا في خارج المغرب. عندي انا هنايا الميزان غادي نحط عليه الاناء ديالي، وغادي نعبر تقريبا عندي 150 ملل ديال الكريم ديال الخفق حتى ل 200 ملل على حسب الكميه اللي بغيتو، ممكن تزيدوا حتى ل 200. اذا انا غادي ندير 200 ملل. غادي نخلط هاد الكريمه مزيان حتى كتجانس مع الكريم فريش. من بعد غادي نغطيها بواحد لو فيلم اليمونتي وغنخليها في الثلاجه واحد 2 سوايع حتى 3 سوايع حتى كتبرد تماما. ومن بعد غادي نمونطيها ولا نطلعها بالباتور. بعد ما كنخليو ديك الكريمه في الثلاجه كتبرد لينا مزيان، دابا غادي ناخذ الباتور وغادي نطلعها. كيف كتشوفوا كنطلعوها حتى كيضاعف شويه الحجم ديالها. بانت لكم الكريمه مازال قاصحه بزاف، ممكن تزيدوا ليها شويه ديال لا كريم فريش. اما الا بانت لكم هي هذيك كتبقى هي هذيك. كيف كتشوفوا انا نوريكم الكريمه ديالي كي دايره، كتولي خفيفه مخفوقه كتجي رائعه. ودابا بقى ليا الا ندوز باش نعمر البسكويت ديالي. ومن بعد كنديروا الكريمه ديالنا في لابوش وكنحاولوا نوزعوها هكا على هذا الشكل في البسكوي، اولا كنستعملوا غير لا سباتول، كيبقى لكم كامل الاختيار. من بعد كنلويو البسكوي. كيف كتشوفوا انا هنا لتحت ما درتش الكريمه لان ملي غادي نلوي البسكوي كلشي الكريمه غادي تنزل عليه، والا درنا هنا الكريمه مازال غادي تخرج لينا على برا. اذا من الاحسن كنديروا هذه الطريقه. بعد ما كنلوي داك البسكوي ديالي كنحطو مباشره في الصحن اللي غادي نلقى الكريمه اللي بقات لي. كنحاول نغطي بها هذا البسكوي ديالي
بعد ما كنغطيو هاد البسكويت ديالنا بواحد طبقه سميكه من الكريمه، كناخذوا هاد الكورن اللي كيكون على هاد الشكل. ما كانش عندكم كناخذوا غير لا فورشيط، راه نفس الطريقه نقدروا نديروها حتى بالفرشيطه. وكنجيو كنديروا خطيطات هكا. علاش قلت لكم كنديروا واحد الطبقه اللي هي سميكه ديال الكريمه؟ ملي كنجرب هاد لو كورن هكا راه كتزال لينا واحد شويه ديال الكريمه. يدمل احسن كتكون طبقه سميكه، ومني كنجرو كنضمنوا بان راه بقات لينا الكريمه من الفوق. غير بشويه هكا كنجرو من الفوق. بالنسبه للتزيين ديال البسكوي ديالي انا غادي نستعمل هذا الورق اللي كيكون ديال الشوكولات، كيكون ملون فيه الكولورون. غير كنديروا عليه الشوكولا وكنقطعوه على حسب شنو بغينا. عندي هنايا الشوكولات الابيض اللي ذوبته من قبل، غادي نوزعوه على هذا الورق ديالي. وبسيطه لا سباتول. بعد ما كنوزع هاد الشوكولا ديالي كنحطها هكا على جنب، كنخليها حتى تبدا كتجمد شويه. كندير الصبع ديالي هكا وكنزولو، كنحس بان البصمه ديالي بقات فوق الشوكولا. عاد ممكن غادي ندوز باش نقطعها. ملي كنديرو الصبع ديالنا هكا على الشوكولا وكنحسوا بان راه البصمه ديالنا بقات تما، دابا هذه هي الوقيته باش غادي نقطعوا الشوكولا ديالنا. كنحط انا هاد لو سيركل وكندورو البسكويت ديالنا. بعد ما ساليتو كان هذا هو الشكل ديالو. التزيين راه كيبقى دائما على حسب الذوق ديالكم. كيف كتشوفوا انا حكيت هنايا القشيره ديال الحامض. دابا بقى لي الا ندخلو للثلاجه ونخليه حتى العشيه وندوقو مع العائله ديالي ان شاء الله الرحمن الرحيم بالصحه والراحه. وبالنسبه لكم كنتمنى فعلا انكم تجربوا الوصفه، لانها فعلا وصفه سهله ووصفه نتاع اخر لحظه باش تحضروا بسكوي لنهايه السنه ولا العائله ديالكم باش تحتفلوا بسنه جديده ان شاء الله الرحمن الرحيم.